بدكن هيك منسف أردني مدلل وعلى أصوله؟ شي من الآخر، تابعوا الفيديو وشوفوا أحلى منسف، أحلى طريقة منسف. إيه يا سلام يا سلام على هالجميد، يا سلام. اليوم مثل ما خبرتكم عنا أكلة منسف، ولأكلة المنسف الله يرضى عليكم ركزوا معي كتير منيح ولا تعلقونا مع أخواتنا الأردنيين. عندي هون 3 حبات موزات غنم، غنم حصرا غنم، ما بتشتغل ولا بأي نوع تاني. مثل ما شايفين منظفين جاهزين مقطعين. هلا بدنا نسلقهم، تعوا معي. أنا عندي هون طنجرة الغاز شغلت عليها وبدي أضيف مي باردة. دائما يفضل لسلق اللحمة أو الدجاج نشتغل بمي باردة حتى يخفف الزنخة معنا قد يعني قدر المستطاع. كمان بدنا نضيف مي. صدقا أوقيت يعني أسرار بسيطة صغيرة، يعني بسيطة، ولكن بتفرق معنا كتير. وعندي هون جميد بلدي كركي، ما شاء الله شوفوا الحبة بتطلع نص كيلو. حصرا لهالأكلة جميد بلدي كركي، ما بدكم جميد سائل أو لبن أو كذا، لا بدكم أكلة على أصولها، بدنا جميد. هلا بدنا نقطعها هيك بهالشكل مع بعض، نحاول نكسرها شوي شوي. أنا شوي شوي عم قصها بس مشان ما أطلع لبرا. عندي دفتي صغيرة ما شاء الله، يلا ما بيأثر. ها كسرهم شقف صغار هيك. وهلا مثل ما شايفين قطعناهم لقطع صغيرة بهالشكل. هو بالعادة لازم نشتغلهم بإيدينا، نكسرهم بإيدينا، عادات قديمة والطريقة الأصلية القديمة اللي جدي وجدك بيشتغلوا عليها الأردنيين، ولكن اليوم أسهل إلي وإلكم نشتغلهم بالخلاط. معلش سامحونا بس بهاي جماعة الأردن. ها نحن بدنا نحاول نسهل الموضوع قد ما فينا، ما نعقده، حتى العالم كلها تحب تعمل منسف بطريقة كتير سهلة وبسيطة. ركزوا معي مع الشيف فادي، كله بسيط كله سهل. يلا هلا بدنا نضيف مي، بدنا نضيف مباشرة وبدنا نروح نخلطهم. هلا هيك صاروا معنا جاهزين. بلشت يا جماعة تطلع هيك ريحة المنسف ولساتنا بالبداية، يعني خليكن معنا. هلا بعد ما غليت المي عنا يا حبايبي بدنا ننزل بموزات الغنم بهالشكل. يا سلام، ها رواق. عندي هون نص بصلة مثل ما هي، وعندي حبتين ورق غار بس، ولا اي اضافة تانية ابدا، ما بدها ولا اي شيء. ما تضيفوا لي لا هيل ولا ميل ولا اي شيء، اوعكم. بسلمكم لجماعة الاردن. هلا بدنا نغطي عليهم وننتظر حتى يستووا. هلا بهالاثناء شو بدنا نحضر؟ انا عندي هون طنجرة شغلت تحت الغاز وبدي اضيف سمن عربي او سمن بلدي. كتير مهم، تمام؟ سمن بلدي. بدنا نحضر الرز. عندي الرز هون نقعته قبل بثلث ساعة، نصف ساعة، تمام؟ مي باردة أو فاترة ما في أي مشكلة، ولكن أنا بفضل انقعه بمي باردة أفضل. بدي أضيف الرز مغسول ومنقوع. وهلأ مثل ما شايفين نقلت الطنجرة لهون على هالغاز لأنه عندي هالغاز أقوى. بدي أحرك الرز مع بعض حتى ياخذ نكهة السمن البلدي. يا سلام يا سلام، الريحة اللي بلشت تطلع هيك هلا بسمع انه تحميصة رز وشو وسمن بلدي. اخي السمن البلدي غير، شو بدك بالحكي؟ تحميصة خفيفة بس للرز. الله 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 على هالريحة من هون ولا من هون ولا الجميد اللي جنبي، الكرك اللي على كيفكن. هلا شو بنعمل؟ بدنا نضيف شوية فلفل، شوي صغيرة فلفل، شي بسيطة ما تكتروا، شوية ملح، بس بدها ملح وفلفل وشو وشوية كركم فقط، ما بدكم اي اضافات تانية ابدا. بس هلا تحمصوا معنا، نقلبهم شوي وبدنا نضيف مرقة اللحمة. اللحمة اللي سلقناها بدنا شوي من ميتها نضيفهم. يا سلام يا سلام، رواق. شوفوا شوفوا السمن البلدي ما احلاه، شوفوا السمن البلدي، جمال جمال. هلا شو بدنا نعمل يا جماعة؟ بدنا نغطي الرز ونتركهم حتى يستووا. هلا نحن بدنا نضعف الغاز وننتظر عليهم 20 دقيقة لل 25 دقيقة بيكونوا استووا. الله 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 على هالريحة يا جماعة، لو تكونوا معي وتشموا الريحة. طبعا مثل ما شايفين لا طلع معنا لا زنخة ولا شوائب، ليش؟ لأنه الموزات نضاف واشتغلنا بمي باردة. هلا شو بدنا نساوي بعد ما استوى معنا الموزات نصف استواء؟ بدنا نطلعهم ونكفي استوائهم مع الجميد، لأنه أصولهم هيك ينغلوا ويستووا مع الجميد، بتاخذوا نكهة غير شكل. خليكن معي. وهلا بدنا ننزل بجميداتنا اللي خلطناهم. طبعا بدنا نصفيهم بهالشكل. هدول اللي بيطلعوا معنا بنشيلهم، نرجع بننزل من جديد. وبعد ما نزلنا الجميد بدنا ننزل مرقة اللحم اللي سلقناه. يا سلام يا سلام، رواق رواق. ها روحوا هيك، حركهم شوي. وبدنا نضيف معلقة سمن بلدي، معلقة ونص ما في أي مشكلة، سمن بلدي، ركزوا معي. شوية فلفل أسود، في عالم بتضيف فلفل أسود وفي عالم ما بتضيف. وبس بنحركهم. ملح ما بدهم ملح أبدا، لأنه الجميد الكركي بيجي مالح، ما بده ملح. إذا كركي ما بده ملح، بيجي مالح. حركهم شوي، بننزل الموزات تبعيتنا بهالشكل. وهلا شو بنخليهم يغلوا مع بعض، يستووا مع بعض. وعندي هون رشة بهار منسف، رشة صغيرة. وهلا بعد ثلث ساعة رزاتنا صاروا جاهزين. يا سلام لك اليوم شو هالروائح اللي عم تطلع، سمن بلدي، ريحة على كيفكن. هلا بنطفي الغاز. هاي النتيجة اللي بدنا اياها. هيك الرز لازم يكون رز المنسف ماسك شوي ببعضه مثل ما شايفين. هلا مباشرة بنشيلهم على جنب وبننزل مقلايتنا. بدنا نحمص شوية لوز حتى نضيفهم على وش المنسف. شغل غاز. معلقة سمن بلدي، معلقتين، ثلاثة، ما في مشكلة، انتو وكرمكم. أهل الأردن دائما كريمين. بعد ما سخنت السمنة بدنا ننزل بلوزات. وأنا عندي هون لوز رباع، بدنا ننزل بهالكمية. وإذا حابين تدللوا أكلتكم فيكم تضيفوا شوية صنوبر بهالشكل. نحمصهم شوي مع بعض، بس شوي، دقيقتين، دقيقة بس مش أكتر، بهالشكل. ما بدنا نحمصهم أكتر من هيك. يا سلام. وهلأ بعد ما انتظرنا شي ساعة وشوي لحماتنا بيكونوا استووا. وعندي هون الجميد عم تطلع منه ريحة ولا أروع من هيك. بدنا ندوق الجميد مع بعض. الله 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 على هالجميد، جميد ولا أروع من هيك. هلأ تعوا معي على الخطوة اللي بعدها. بهالصينية عندي هون خبزة الشراك بهالشكل. هلأ بدنا نضيف رزاتنا فوقها. وهلأ بدنا نفرد رزاتنا بهالشكل مثل ما شايفين. يا سلام يا سلام، نتيجة ولا أروع من هيك. وبدنا ننزل بلحمتنا اللي رايحة نيفة مثل ما شايفين. ايه الله الله الله. وعندي هون هالقطعة الحلوة كمان بدنا نضيفها. يا سلام، شو منسف طلع معنا، منسف شي على كيفكن. وهالمكسرات اللي عنا يا جماعة الخير، ها كترة مكسرات. جمال وشكل شي على كيفكن، روعة روعة. وهلا شو بدنا؟ هالبقدونس. شو بتعملوا بهالبقدونس؟ هالبقدونس بتستخدموها للتبولة، لتقوعك، اوعك شوف بقدونس قدام المنسف. منسفنا صار جاهز، مو صفيان غير نضيف الجميد. وهلا بدنا ننزل بجميداتنا اللي جهزناهم، شغله على كيفكم. شوفوا لي، شوفوا على هالسماكه. ايه يا سلام يا سلام. انزل بجهتي، اخذ لي شقفة لحمه. شوفوا اللحمة، شوفوا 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 شوفوا، رايحة نيفه، شوفوا نيفه، شقفة لحمه هيك سخن سخن نار. بدنا هيك ناخذ لنا لقمة على قدنا، على قدنا، ها رز ولحمه وننزل فيها هيك يا جماعة الخير وندوق. الله الله، خيال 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 خيال. ايه يا سلام يا سلام على هالجميد، يا سلام. هذا الطيب، هذا الطيب.